Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, la dernière fois, on s'était arrêté au numéro 7, le choc des cultures, n'est-ce pas? Et ses manifestations dans le roman. Et on s'était arrêté plus précisément à ce paragraphe-là, les vieux, n'est-ce pas? Les vieux n'arrivent plus à concevoir les attitudes des jeunes et leur manière de s'exprimer. Cette anarchie dans leurs expressions les met dans un état de colère. Ils refusent d'admettre que le monde change, que les cultures s'entremêlent et donnent d'autres modes de vie, de pensée et d'autres formes d'existence. Donc, on avait vu comment les vieux, au village, lorsque les jeunes qui sont nés en Europe, les jeunes de la deuxième génération, n'est-ce pas, de la troisième génération aussi, lorsqu'ils viennent pendant les vacances d'été, n'est-ce pas, avec leurs parents, ces vieux, ils voient dans ces enfants des enfants impolis, des enfants qui ne respectent pas les traditions, qui ne respectent pas les coutumes, des enfants qui vivent une certaine anarchie, d'accord? Et donc, ces vieux refusent d'admettre que le monde change. يعني كيرفضوا التغيرات اللي واقعة في العالم. d'accord, que les cultures s'entremêlent، يعني هذا النوع من التلاقح اللي واقع ما بين الثقافات، لأن العالم ما بقاش عالم يعني معزول مع وسائل التكنولوجيا، خصوصا الآن خصهم يجيو يشوفوا الآن مع الانترنت ومع هذا كيفاش الآن أصبح العالم قرية صغيرة، وكيفاش أن يعني أصبحنا نرى يعني الحواجز الثقافية والذوبان بلوتو، ولينا كنشوفوا كيفاش أن الذوبان ديال الثقافات متعددة، وكيفاش أن ولات العولمة مع لا جلوباليزاسيون ولات باغا تسهر العالم كامل dans le même moule, si vous voulez. D'accord, et dans d'autres modes de vie, de pensée et d'autres formes d'existence. d'accord. voilà donc وهذه عاوتاني فكرة من بين الأفكار، لأن إلا هضرنا دابا الآن على العولمة وهضرنا الآن على هاد الوسائل التكنولوجيا الحديثة وداك الشيء، لابد أننا نتكلموا كما كنقول دائما أن الإنسان لابد وأن ماشي غنعيشوا العولمة بغينا ولا كرهنا، داكوغ، ولكن لابد مع هاد العولمة لا جلوباليزاسيون مع وسائل التواصل، مع الوسائل التكنولوجيا، لابد أن الإنسان يحافظ على واحد الحدود من الهوية ديالو. ما خصش ديك الذوبان يعني الكامل في ثقافات أخرى، في حضارات أخرى، خاصة وأننا كما قلت أصحاب خلفية محددة، أصحاب إطار مرجعي محدد اللي هو الدين الإسلامي. ما يمكنلناش ندوبوا توتالمون ونسلخوا توتالمون على الثقافة الأصيلة ديالنا اللي هي الثقافة الإسلامية. راه ما يمكنش نوقعوا في هذه المسألة هذه. علاش؟ لأن الانسلاخ على الثقافة ديالنا يعني بصفة يعني مطلقة، يعني هو اللي كيتسمى لاكولتوراسيون، le phénomène de l'acculturation. وهذا لو فينومين دو لاكولتوراسيون يعني عاشوه ومثلوه لينا مزيان واحد النخب اللي تاثرت بزاف، يعني واللي النخب اللي المفرنسه، النخب الفرنكوفونيه، داكوغ، واللي باقا عايشه معنا واللي باقا بين ظهرانينا الان، داكوغ، واللي باقا هي اللي تقريبا هي اللي كتجيري البلاد، لا بغينا نقولوا هي اللي كتحكم في واحد المجموعه ديال الاشياء، وهي اللي باقا كتمشي في اطار الفرنسه، داكوغ. لا كولتوراسيون، شنو هي لا كولتوراسيون؟ هو الانسان ملي كينسالخ على الثقافه ديالو، الانسان ملي كينسالخ كاينه دونك لا كولتور وكاينه لا كولتوراسيون. وهنا واش قلت لكم ديك المره كنهضروا على ليدونتيتي اي لا ديفيرونس. كاينه اشياء حنا مستعدين، حنا غير جامدين، داكوغ، حنا مستعدين للانفتاح على الثقافات، داكوغ. والحكمه ضاله المؤمن كما قال صلى الله عليه وسلم، يعني حنا اينما وجدها فهو احق بها. ولكن هذا ماشي معناه اننا إمعة، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يكون أحدكم، المعنى الحديث إمعة، يعني إن أساء الناس أساء وإن أصابوا أصاب. لا، وطنوا أنفسكم، علينا أن نوطن أنفسنا، لأن العولمة الآن غادة في إطار
يعني كما شفنا الشذوذ غادا في اطار هاد الانسيه اللي كتاله الانسان، كتأله عقل الإنسان، كتعطي الحرية المطلقة للإنسان والحقوق الكاملة للإنسان، داكوغ، بغض النظر على القيم، بغض النظر على واحد المجموعة ديال الأشياء، لدرجة أن المتع الإنسانية اونتر كيمي هي متع حيوانية، بل أضل من الحيوان، يعني ولات هي المعيار إلا بغينا نقولوا ديال هي هاد المتع، والمتع البشرية هي متع غير منتهية، لي ديزير، لان كل ما الانسان كيحقق واحد المتعه الا وكيبين له الشيطان والنفس الاماره بالسوء متعه اخرى. احنا شفنا كيفاش الامور غاده وكتمشي غاده في واحد المسار اللي هو ما دابا حنا كنشوفوا الرجال كيتزوجوا بعضياتهم، العيالات كيتزوجوا بعضياتهم، يعني اشياء اللي هي ضد الفطره الانسانيه وضد الطبيعه اللي خلقنا عليها الله سبحانه عز وجل. دونك نعم للانفتاح، وي à l'ouverture، وي à l'ouverture d'esprit، وي à l'ouverture، وي à la tolérance، تسامح، وي à beaucoup de choses، ولكن الذوبان لا. هذا الانسلاخ، لا كولتوراسيون لا، لان كما قلت حنا عندنا اطار مرجعي ديالنا واضح، داكوغ، ماشي بحال الان الشباب يعني اصبح لا لون لهم ولا طعم ولا رائحه. كيف ما قلت لكم هو رمضان جاي، غادي تصوم نعم، كتصلي لا، غادي تصوم نعم ايوا، وانت مصاحب وكتزني اييه، ما عندوش اشكال انه صايم في النهار كامل وكيتفرج في افلام اباحيه فيها يعني علاقات زنا، فيها علاقات شذوذ، لا يغض بصره، لا تغض بصرها، يعني ما عندناش اشكال. اسكو جو مو في كومبروندر؟ دونك هاد الاشكال، هذه مواضيع اللي خص الانسان يتطرق ليها. نعم للانفتاح، اون ني با كونتر، داكوغ. نعم للتكنولوجيا، حنا كنستعملوها حتى حنايا، وحنا يعني اصحاب جيل سابق، انا في عمري 53 عام. ونعم للنكته، نعم للمرح، نعم للنشاط، نعم للضحك، ولكن لا بد من حدود. وكما قلت شوفوا راه الانسان اللي كيرفض الحدود اللي رسمها الله عز وجل يقبل بحدود وضعها الانسان. ها هو كيقبل بالقوانين البشريه ويرفض القوانين الالهيه. انت كتوقف عند الضوء الاحمر، كتوقف دابا عند الماسك مع الكوفيد، خاصك دير الماسك من تمشي لواحد الاداره معينه كترتبط بالقوانين ديال ديك الاداره اللي انت دخلتي ليها، ولكن حدود الله عز وجل لا. علاش لماذا؟ Donc les vieux essayent de se dire, donc voilà, les enfants viennent avec leur double identité, leur double culture. Donc هاد الابناء اللي تزادوا في فرنسا، اللي كيتلقاو واحد التربيه في الدار، وهما في فرنسا في الدار كيتلقاو تربيه من طرف والديهم، لان والديهم الجيل الاول اللي تربى في المغرب، داكوغ، ولكن ملي كيخرجوا من الدار للمجتمع الفرنسي ولا المدرسه كيتلقاو تربيه اخرى وثقافه اخرى. دونك ولات عندهم هويه مزدوجه، ولات عندهم ثقافه مزدوجه. ils sont le résultat d'un choc culturel bien sûr، لانه في الدار كيتلقى واحد التربيه ديال الاسلام، ديال الحياه، ديال العفه، ديال الاخلاق. ملي كيخرج على برا كيلقى الاباحيه، كيلقى ديك الحريه المطلقه، كيلقى ديك الحقوق الطفل اونتر كيمي، كيلقى واحد المجموعه ديال لو بليزير بدون ضوابط، بزاف ديال فكاين داك الاصطدام، وهذا خلق عندهم واحد النوع من الارتباك على المستوى النفسي. دونك هذا لو شوك كولتورال اكيد انه غيؤدي لان ديزيكيليبر بسيكولوجيك كي ناريف. هنا قلنا كيل ناريف، ماشي كي ناريف، مي qu'il n'arrive même pas à en saisir les composantes. S'il vous plaît, هنا ماشي كي ناريف، غادي تصحوا هذه، ماشي كي، داكور، مي qu'il، داكور، qu'il. غادي ديروا هنايا apostrophe، داكوغ، وهنا سي لو برونون كيل او بلوريال، كيل، ما كايناش لا ماجيسكول هنايا، كيل ماشي كي مي كيل، d'accord. Donc هما les jeunes marocains nés en France qui n'arrivent même pas à en saisir les composantes، ما قادرينش يستوعبوا المكونات دابا ديال هاد الثقافتين بجوج، لانهم ils sont déchirés، ممزقين ما بين ما كيتعلموا، ما كيتلقنوه في الدار، ما كيتلقنوه في المدرسه. les jeunes ici sont dévalorisés. عاوتاني ملي كيجيو كما قلت للمغرب في العطل ديالهم كيلقاو راسهم بانهم يعني الناس الكبار ما كيعطيوهم
كيعطيوهمش قيمة، ما كيعطيوش قيمة للكلام ديالهم، الأفكار ديالهم relégués au second plan، دائما هما في المرتبة الثانية. En effet بالفعل toujours les vieux essayent de se distinguer par leur sagesse et trouvent du plaisir à dévaloriser et à sous-estimer les jeunes. يعني هذا الشيء كان من قبل، ما بقاش دابا كنظن، أو لا نسبيا، يعني نسبيا بخصوص عند الآباء دابا اللي هما مثقفين والأمهات مثقفات، يعني من قبل ممكن نسبيا كذلك، يعني بعض الآباء والأمهات يعني كانوا، وبعض الأعمام الأجداد داك الشيء كيحسوا بأنهم هما كبار في السن، هما اللي عندهم التجربة، هما اللي عندهم الخبرة، هما اللي فاهمين، هما اللي عارفين. أنت ما عارف والو، أنت الابن، أنت الابنة ما فاهمة والو، ما عارفة والو. دابا حنا الآن لا، أنا كنهضر على تجربتي الشخصية، أنا مع الأبناء ديالي، يعني دابا ولادي، أنا بنتي عندها 27 عام، ولدي الآخر عنده 26 عام، عارفة بأنهم تبارك الله راكم متجارب، راكم خبرة، يعني أكيد أنني كنديو نجيب معاهم في الهضرة، مازال ملي كانوا صغار نعم كتوريهم كتهذا ولكن دابا الآن كناخذ ونديو معاهم في الهضرة، مرة كيكون هما عندهم الحق، مرة كيكون أنا عندي الحق، يعني أناقشهم، ماشي كنفرض عليهم، ولا عندهم اختيارات ديالهم، عندهم آراء ديالهم، عندهم مواقف ديالهم. أنا كنعبر عن رأيي وهما كيعبروا على رأيهم، ومني كبروا هما كياخذوا القرارات ديالهم بانفسهم لانهم كبروا. صلاة على النبي، ما بقاش انا ندير دور الرقيب عليهم. اكيد ان في بعض الامور الخاصه بالخصوص بالاطار المرجعي الاسلامي لازلت اذكر، والدور ديالي هو ان اذكر، اما باش تفرض عليهم ملي كيكبروا الدراري ما عندك ما غتفرض عليهم، كتوريهم والسلام. فهمنا؟ فوالا. الوغ وي، درنا لو ريكيزيتوار دون لو رومان. لو ريكيزيتوار هو المرافعه، ملي كتكون كترافع ضد شي حاجه. L'auteur fait un réquisitoire si fort où il accuse, quoique d'une manière indirecte, les riches qui ne donnent de l'importance qu'à leur confort. Donc في الروايه، في واحد مجموعه المقاطع، انا غادي نقرا لكم ان شاء الله بعض المقاطع من هذه الروايه هذه، كنلقاو كيفاش ان محمد خير الدين يعني كيتهم بشده، كيتهم بشده، ولو ان مرة بطريقه مباشره او بطريقه غير مباشره. الاغنياء، يعني كينعت بالاصبع الاغنياء في الروايه. علاش؟ لانهم كيهتموا غير بالرفاهيه ديالهم، غير بالكونفور ديالهم، غير بالغنى ديالهم، داكوغ، وما كيديوهاش في الفقراء وفي البؤس ديال الفقراء. يعني الان الاغنياء مني ولاو لاباس عليهم، ما بقاوش كيديوها في لي ميزيرابل، ما بقاوش كيديوها في لي بوفغ، ولاو انانيين كيفكروا فقط. وهذا الشيء باقي كاين لحد الان، قليل فاش كتلقى بعض يعني الاغنياء يعني فيهم ديك الاحسان وكيحسنوا للفقراء. غالبيه الاغنياء كتلقاهم عايشين، اللي عنده طياره خاصو جوج، اللي عنده طوموبيل خاصو ثلاثه، اللي عنده فيلا خاصو قصر، وهكذا هو الانسان، الا من رحم الله، إلا من يعني دخلت التقوى، يعني تشربت يعني قلبهم التقوى. لو فيو اي كونتر سو شانجمون تكنولوجيك. من واحد الناحيه بوشعيب غنلقاوه يعني هو ضد هذاك التحول التكنولوجي qui met à l'écart la civilisation, les principes et les traditions des villageois. هو ما كانش ضد يعني التقدم التكنولوجي بصفه عامه، ولكن كان نسبيا ضد التغيرات التكنولوجيه اللي عزلات كيما اريكار، اللي عزلات الحضاره والقيم والتقاليد ديال القرى وديال القرويين. داكوغ، مزيان نتقدموا، مزيان ناخذوا بالعصرانه وبالتحديث، ولكن نحافظوا على الحضاره ديالنا، نحافظوا على القيم ديالنا. ماشي غير حيت انا عندي ايفون وعندي سياره وعندي هذا صافي غادي نولي ضروري خصني نشرب الخمر، ضروري خصني نكون مدخنه، ضروري خصني نكون كنلبس الميني جيب، ضروري خصني مصاحبه، ضروري خصني نكون كنتعاطى الحشيش. اسكو جو ما في كومبروند؟ ماشي بالضروره. ممكن انني نكون كنستافد من العناصر ديال التكنولوجيا، من العناصر ديال التقدم والحضاره، وانا محافظه على لي برينسيپ ديالي، على المبادئ والقيم ديالي. ماشي بالضروره ترتبط الحضاره كيف ما ارتبطت عند الغرب بالانسلاخ على القيم وعلى الدين، لان الغرب كان عنده مشكل مع الدين، حنا ما عندناش مشكل مع الدين. لي تراديسيون، بعض التقاليد اللي هي تقاليد مزيانه. اسكو سي كلير؟ دي فيلاجوا. الوغ شنو عندنا في النص؟ اديو لا لامب اويل، يعني ديك اللامبه، لي بوجي، اديو لو كانون، الكانون، ليلكتريسيتي ا تو شونجي. دونك بيان سور مني دخل الضوء للديار، بيان سور مني تمت كهرباء العالم القروي، بيان سور وقع تغيير كبير
لان مني جات الكهرباء ومن موراها دخلت التلفازه وموراها جا البارابول ودابا جا الانترنت، شنو بقى لينا في الديور ديالنا لا في المدن ولا في القرى؟ دابا مع الانترنت تبارك الله القرى كلها تبدلات التركيبه الاجتماعيه ديال المجتمعات في الدول، في جميع الدول كما قلنا في اطار العولمه. لان الانسان الا ما كانش محصن، هو محصن بالافكار، محصن بالعلم، محصن بالمطالعه، محصن بالقرايه، محصن بالقيم، اكيد انه سوف يذوب، غادي يذوب في هذه العولمه اللي هي كي اونفاي تو، كي ديفاست تو. وحنا كنشوفوا الان ولادنا وكنشوفوا المجتمع وكنشوفوا الشباب اللي غادي كيميت تو، اللي غادي في اطار التقليد. وي و نو؟ واش بقات في الميني جوب؟ ها؟ واش بقات في الصباغه ديال الضفرين؟ واش بقات في الصباغه ديال الشعر؟ واش بقات في المصاحبه؟ واش بقات في العرا؟ واش بقات في المخدرات؟ واش بقات في هذا الشيء؟ واش هذه هي الحضاره؟ واش هادشي باش سبقونا الناس؟ انا قلت هذيك النهار احنا دابا ملي جات جائحه كورونا شنو كنساينو حنا كدول مسلمه اللي نورمالمون خصنا نكونوا يعني امه اقرا، حنا كنساينو الاخرين هما اللي يصنعوا لنا اللقاح، وحنا العقول ديالنا اللي مشاركه في صناعه اللقاح، منها الاتراك المسلمين، منها المسلمين المغاربه وعلماء اخرون من العالم العربي والاسلامي، راهم عقول يعني هاجرت الى الغرب وهو الغرب يستفيد منها. وي و نو؟ اذا بالتالي يعني خاص الانسان يرد البال من هذه الاشياء هذه، خاصنا نردوا البال مزيان، لان راه ما بقاتش الحضاره في في في, في اقتناء، ما بقاتش الحضاره في اقتناء يعني الادوات الحديثه واستعمال الادوات الحديثه، بل في ابتكار الادوات. شوفوا الصين الان يعني في هذه العقود الاخيره هي صيفطات العقول الى الخارج، ولكن رجعوا. بل هي في العقود الاخيره في حسب واحد المحاضره سمعت ليها مؤخرا راني حطيتها في لاباج ديالي، كيفاش انها يعني اغرت العقول المهاجره ديالها، يعني وعطاتهم يعني اغراءات كبيره، شجعتهم باش يرجعوا يخدموا في الصين، ورجعوا بالمئات وبالالاف. داكشي علاش الصين الان كتعرف هذه النهضه اللي كتعرف الان. بالتالي يعني راه ما بقاتش كما قلت في اقتناء تكنولوجيا كما الان في العالم العربي، كما الان في المشرق العربي. دبي قال لك ناطحه السحاب وما عرفت داكشي ولا، وانت كباقي كتستورد الدواء ديالك والماكله ديالك، الا مشاك الا خطاك البترول تموت بالجوع. دونك خصنا نعرفوا بان فعلا هاد ليليكتريسيتي ودابا الان الانترنت كذلك الى تو شونجي، كيبقى ان الانسان خاصو هو يحصن نفسه، خاص هذيك ليمونيتي المناعه، والمناعه تكتسب بالحفاظ على القيم، والقيم راه كنكتسبوها بالحفاظ على الهويه ديالنا، بالرجوع الى الاطار المرجعي ديالنا، بالحفاظ على الثوابت ديالنا. نعم للانفتاح، لا للانسلاخ عن الهويه وعن الاطار المرجعي. D'accord? Dans une argumentation simple, le vieux débute à travailler son réquisitoire implicite. يعني في واحد في اطار واحد النص حجاجي الا بغينا نقولوا، بوشعيب غادي يبدا هاد المرافعه ديالو. شنو كيقول لنا؟ لي ريش نو ريغارد كو لي شين اترانجير. بيان سور في ديك الوقيته في الستينيات القرن الماضي، حنا في الوقيته اللي كنا يلا كنشدوا التلفازه يعني القناه الاولى، ومن بعد عاد ولات عندنا القناه الثانيه وفرحنا بها داك، وكانت في الاول مرمزه، كانت مشفره وخصك ما عرفت داكشي، وعاد من بعد كانوا ديك الساعات اللي غير كيقدروا يشريو البارابول وهذا، وكانوا كيتفرجوا في القنوات يعني الاجنبيه، امريكان اي اوروبيان، ترك ايجيبسيان، جامي لا تلفزيون ناسيونال، هما كاع ما كانوا ما كيفتحوا التلفازه المغربيه، بحال اللي وقع دابا اليوم. الانسان راه هو مع القنوات الاجنبيه، شكون اللي باقي كيتفرج في المغربيه؟ كي تروف سينيسترومون بوفر، لان كتبان لهم القناه المحليه الوطنيه فقيره من ناحيه البرامج والمواد اللي كتقدم، pauvres comme les pauvres qu'ils méprisent bien sûr. donc قناه يعني فقيره كالفقراء الذين يحتقرونهم. les riches méprisent les pauvres، الاغنياء يحتقرون الفقراء. d'accord؟ الاغنياء
méprise يحتقرون الفقراء leur chaîne et leur maison كيحتقروهم وكيحتقروا كاع داكشي اللي عندهم. Ils ne veulent pas ressembler à eux. On ne dit pas ressembler à eux, non. Ils ne veulent pas leur ressembler, s'il vous plaît. C'est une faute d'expression ici. On ne dit pas ressembler à eux. Alors, ils ne veulent pas, mais ressembler à eux, non, ils ne veulent pas leur ressembler. غادي نزولوا هاد à eux وغنعوضوها. Ils ne veulent pas leur, غادي نستعملوا هاد pronom leur, ils ne veulent pas leur ressembler. D'accord? Ils veulent se distinguer par leur bien. كيبغيو هاد الأغنياء يتميزوا se distinguer هي يتميزوا par leur bien. Leur bien هي الممتلكات ديالهم. يعني الممتلكات les biens ce qu'ils possèdent, leur propriété الأراضي ديالهم, leur voiture السيارات ديالهم. Les villageois pauvres n'ont pas de place dans le monde des riches. يعني القرويين الفقراء ما عندهمش مكان في العالم ديال الأغنياء. خصوصا وان هاد الاغنياء ولاو كيجيو كيستقروا في القريه. هما الناس اللي مشاو من القريه مشاو للمدينه وداروا ثروه ولاو كيجيو كيبنيو قصور وفيلات في القريه. Les pauvres, toujours les mêmes, collés à leur misérable, à leur maison, non, collés à leur, oui, alors les pauvres, toujours les mêmes, collés à leur terre misérable. يعني الفقراء يعني كيبقاو هما يعني ما كيتطورش الوضع ديالهم. collés يعني ملتصقين بالأرض ديالهم البائسة. à leur maison archaïque, الدور والمنازل ديالهم القديمة, ancienne. Le village est désormais fait par les riches et pour les riches. القرية ولات يعني كتشوف يعني واحد التقدم واحد التغيرات كيصايبوها الأغنياء للأغنياء. quoi qu'il y habite un mois par an. واخا هما كيجيو غير شهر في العام في العطلة, ولكن التغيرات اللي وقعت في القرية كلها من أجل هؤلاء الأغنياء. D'accord?